السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة هنتكلم في فيديو سريعا كده عن الفرق ما بين الغسالة الفوق اوتوماتيك او التحميل العلوي والغسالة الفوق اوتوماتيك او التحميل الامامي، وهنعمل مقارنة سريعة ما بينهم كده، يعني في 10 نقط هنلخص الفرق ما بينهم في 10 نقط بشكل سريع. وفي النهاية ان شاء الله هنحاول نساعدكم في الاختيار ما بينهم، اللي بيفكر يشتري غسالة في الفترة اللي جاية ومحتار ما بين الغسالة الفوق اوتوماتيك او التحميل الامامي. اول حاجة زي ما انتم شايفين في الفروق الواضحة ان الغسالة التحميل الامامي الباب بتاعها بيتفتح من قدام، والتانية الباب بتاعها بيتفتح من فوق. فدي نقدر نقول ان هي ميزة بالنسبة للغسالة التحميل العلوي، طبعا علشان بنقدر او بتقدر ست البيت تستخدمها وهي واقفة من غير متوطي علشان تفتح الباب او تحط الغسيل او كده، وخصوصا للناس اللي بتعاني من مشاكل في العمود الفقري او في الظهر او كده. تاني اختلاف انه الغسالة التحميل الامامي بتتميز عن الغسالة التانية ان هي فيها هيتر او سخان داخلي، بمعنى ان هي ممكن تسخن المية. يعني هي بيبقى فيها مدخل مية واحد، وبتمكننا ان احنا بنستخدم ميه بارده او ميه سخنه. ولكن الغساله التحميل العلوي الفوق اوتوماتيك بيبقى ما فيهاش سخان او هيتر داخلي، ولكن بيبقى غالبا فيها مدخلين ميه، مدخل بارد ومدخل ساخن. وان كان دي ميزه في الغساله التحميل الامامي، ولكن هي في نفس الوقت بنعتبرها او بعض الفنيين بيعتبروها عيب، لانه الهيتر ده يعني كتير جدا بتحصل منه مشاكل واعطاله بتبقى شائعة ومتكررة بشكل كبير. طيب الفروق الثالثة او الفرق الثالث هي الاسعار. اسعار الغسالة التحميل الامامي طبعا بتبقى اغلى من التحميل العلوي بشكل ملحوظ، بمعنى انه الغسالة التحميل الامامي بتبقى ساعات صغيرة، مثلا بتبقى 7 كيلو او 8 كيلو، وبتبدأ الماركات الكويسة في السوق اسعارها من 6000 جنيه وطالع. ولكن الغسالات التانية التحميل العلوي بتبقى الماركات الكويسة في السوق بتبدأ من 3000 جنيه. ودي طبعا ميزة بالنسبة للغسالة، أو بتحسب بالنسبة للغسالة الفوق أوتوماتيك. رابع حاجة هنتكلم عليها هي قطع الغيار والصيانة. قطع الغيار والصيانة بالنسبة للغسالة التحميل أمامي بتبقى شوية صعبة وصيانتها مكلفة، وقطع غيارها مش متوفرة زي الغسالة التحميل العلوي. يعني الغسالة تحميل علوي قطع غيارها متوفرة بشكل كبير جدا، أغلب الماركات موجودة، وحتى اللي مش متوفر بيبقى لها قطع غيار بديلة في السوق. يعني بتبقى صيانتها رخيصة مش زي التحميل الأمامي، وسهلة جدا بالنسبة لأغلب الفنيين. خامس حاجة المسحوق. الغسالة تحميل أمامي طبعا بتستخدم مسحوق أوتوماتيك، لأن استخدام المسحوق العادي بيأثر عليها وبيؤدي لتلفها مع مرور الوقت. ولكن الغسالة الفوق أوتوماتيك أو التحميل العلوي هي أصلا مصممة لاستخدام المسحوق العادي، وممكن تستخدم مسحوق أوتوماتيك برضو مفيش مشكلة، ولكن هي بتستخدم مسحوق عادي مش بيضرها في حاجة أو مش بيأثر عليها بالسلب بأي شكل يعني. ولكن برضو ان كان ده عيب او ميزة اسف بتحسب للغسالة الفوق اوتوماتيك، ولكن في نفس الوقت هي بتستخدم مسحوق بنسبة او بكمية كبيرة جدا علشان تنظف. يعني عشان الغسالة الفوق اوتوماتيك دي ناس كتيرة جدا بتشتكي منها ان هي مش بتنظف، فاحنا بنقول دايما ان هي بتحب تستخدم او بتحب كمية المسحوق تبقى كتير علشان تدي النظافة المطلوبة. يعني هي بتعوض اللي احنا بنوفره في المسحوق في كمية المسحوق اللي بتستخدمه. النقطة اللي بعد كده السادسة، انه الغسالة التحميل الامامي طبعا بتبقى يعني بتحافظ على الغسيل وعلى جودة الغسيل فترة اطول. ولكن الغسالة الفوق اوتوماتيك للاسف بتؤدي للهلاك الغسيل اكتر، لان قوة دوران المروحة في الغسالة الفوق اوتوماتيك بتبقى قوية جدا، وقوة العصر مش بنقدر نتحكم فيه. يعني في الغسالات الفول اوتوماتيك تحميل الامامي زي ما انتم شايفين بيبقى في امكانية ان انا اقدر اظبط على قوة العصر او عدد لفات الحلة في مرحلة العصر، وبقدر اتحكم في القصة دي لو الغسيل خفيف او غسيل ما يستحملش، فبحاول اقلل قوة العصر شوية علشان ما تبهدلش الغسيل في العصر. ولكن للاسف في الغسالة الفوق اوتوماتيك مش بيبقى فيه الخاصية او الامكانية دي، هي قوة العصر للاسف ثابتة، وده للاسف بيأثر على الغسيل وبيؤدي لهلاكه في فترة قليلة.
النقطة اللي بعد كده اللي هي السابعة، البرامج بتاعة الغسالة الفوق اوتوماتيك. طبعا بتبقى برامج كتيرة جدا زي ما انتم شايفين، وبيبقى في برنامج مخصص لكل نوع من الأقمشة، وده طبعا زي ما قلنا بيؤدي على للحفاظ على الهدوم لفترة طويلة ومش بيهلكها بسرعة. ولكن الغسالة الفوق اوتوماتيك بيبقى فيها برضو برامج، ولكن قليلة جدا مقارنة بالغسالة التحميل الأمامي. النقطة الثامنة اللي بعد كده إن الغسالة التحميل الأمامي دي كل الموديلات وكل الماركات منها بتحتاج صرف عالي لا يقل عن 70 سم. يعني لازم الصرف بتاعها يكون عالي، ما ينفعش تصرف أو ما ينفعش نحط خرطوم الصرف على الأرض في مصفى أو حاجة. ولكن الغسالة الفوق اوتوماتيك في موديلات بتنزل منها عادي، ممكن نحط الخرطوم على الأرض أو نحطه في الصرف، ولكن مش كل الموديلات. في موديلات برضو لازم ضروري يكون الخرطوم عالي برضو، ما يقلش عن 70 سنتي علشان ما تنزلش المية بتاعتها أثناء الغسيل. النقطة اللي بعد كده رقم 9، وهي انه طبعا الغسالة التحميل الامامي زي ما انتم شايفين ممكن نحطها تحت الرخامة، وبنستغل طبعا المساحة اللي فوقها، لان الرخامة بتبقى فوقها بنقدر نستغلها بكل بساطة. ولكن الغسالة الفوق اوتوماتيك مش بنقدر نستغل المساحة اللي فوقها طبعا زي ما انتم شايفين، لانه الباب بيتفتح من فوق، فمش هينفع نحطها تحت الرخامة. لازم لو حد هيجيبها عشان يبقى عامل حساب ان هي مش هتحط تحت رخامة يعني. ده برضو تعتبر ميزة محسوبة للغسالة التحميل الامامي. النقطة اللي بعد كده حجم الغسالات. يعني زي ما انتم شايفين هي تقريبا الحجم نقدر نقول 1، ولكن زي ما انتم شايفين دي غسالة تحميل امامي 7 كيلو، والفول اوتوماتيك او الفوق اوتوماتيك اللي قدامكم دي 8 كيلو. ونقدر نقول ان هي حجمهم الاتنين تقريبا زي بعض، هي بس واضح في الفيديو ان الاوتوماتيك اكبر شويه لان هي محطوطه على قاعده، ولكن التاني على الارض، ولكن هما الاتنين نفس الحجم. ولكن طبعا غالبا اللي بيشتري الغساله الفوق اوتوماتيك دي بيشتريها بيبقى حجم اكبر من كده، يعني بتبدا من 10 كيلو، وفي بعد كده ساعات 11 و12 و13 و15 لحد 17 كيلو. وبتبقى دي طبعا احجامها كبيره جدا، طبعا بتبقى اكبر من الغساله التحميل الامامي دي بشكل كبير جدا. ده كده كان ال10 نقط المقارنة ما بين الغسالة التحميل العلوي والتحميل الأمامي. لو سؤال هيبقى بالنسبة لنا، الناس طبعا بتسألني كتير جدا بالنسبة للموضوع ده، أفضلهم إيه أو أيهم أفضل. أنا بالنسبة لي بفضل الغسالة التحميل العلوي الفوق أوتوماتيك، وطبعا ده بعد استخدامهم بصفة شخصية، وطبعا بحكم شغلنا فيهم في الصيانة وحكم الناس عليهم، طبعا اللي جرب الغسالة الفوق اوتوماتيك واللي جرب الغسالة التحميل الامامي. يعني دلوقتي مبيعات الغسالة الفوق اوتوماتيك التحميل العلوي تفوقت بشكل كبير جدا على التحميل الامامي، وده طبعا اكيد مش من فراغ، ده لان هي طبعا اثبتت جدارة الحقيقة. وكده انا خلصت الفيديو بتاعي النهارده. يا ريت اللي شاف الفيديو يعمل لايك واشترك في القناه، ولو في اي تعليق او اي استفسار بخصوص الموضوع بتاعي النهارده او بخصوص اي جهاز منزلي عندكم كلمونا في التعليقات ان شاء الله وهرد عليكم. شكرا، السلام عليكم.